السلام عليكم. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا لا كومبوزي دو فونكسيون. هاد لابارتي الأخرانية من الدرس لا كومبوزي دو فونكسيون اللي دائما تتكون في الكونترول ودائما كتكون يعني شي نوسيون اللي هي امبورطونط اسافوار مهمة في لي فونكسيون بزاف، لأن أغلبية لي فونكسيون اللي كيكونوا صعاب ممكن نحصلوا عليهم أبارتيغ des fonctions اللي هما simple en faisant la composée de deux fonctions. Donc نديرو هاد لا كومبوزي هادي. Ce qu'il faut savoir في هاد لا كومبوزي de deux fonctions هي ثلاثة ديال الحوايج. أول حاجة هو كيفاش كنحددو دي لو جيرون اف لو دومين د واحد الكومبوزي ولا دي لو اف اون جي، وثاني حاجة كيفاش نديرو نحسبو جيرون اف ديال اكس اولا اف اون جي ديال اكس، وثالث حاجة لا مونوتوني ديال جيرون اف. الوغ نشرحو بعدا شنو هي الجيرون اف. شنو هي الجيرون اف؟ الجيرون اف هي واحد فونكسيون جديده كنحصلوا عليها ابارتيغ دي فونكسيون اف و جي، ابارتيغ دي فونكسيون اف اي جي. كيفاش كنديرو؟ الوغ مثلا الا كانت عندنا اف دو اكس هي هادي، هي اكس مثلا او كاري بلس 3 اكس بلس 5، وعندنا جي دو اكس هي هادي غاسين ديال اكس بلس 1. هادو دو فونكسيون، وانا بغيت نحصل على هاد ليكسبرسيون جيرون اف ديال اكس. كيفاش كندير؟ بغيت نحسب ليماج. كيفاش كندير؟ الوغ هادي باغ ديفينيسيون هي جي ديال اف ديال اكس اللي هي جي، يعني هادي كتقرا غون هذا بحال او بحال شي صفر هو صغير بحال او هو صغير تقرا غون، هادي كتقرا جيرون اف جيرون اف. الوغ جيرون اف دو اكس كنحيدو هاد غون وكنديرو لي بارونتيز، هي جي ديال اف دو اكس. دونك هي جي و اف دو اكس شنو هي؟ اف دو اكس هي اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 5. دونك هي جي ديال اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 5. وشنو هي جي ديال اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 5؟ الوغ كنمشيو لفونكسيون جي، فونكسيون جي هي هادي وبلاص اكس، دونك كنديرو الغاسين، كنمشيو لفونكسيون جي وكنديرو الغاسين وبلاص اكس غنديرو هادشي اللي داخل الجي. بلاص اكس غنديرو بلاص هاد اكس هادي شنو غادي نديرو؟ غنديرو اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 5. ها هي اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 5، وعاد نزيدو هاد الان هذا. الوغ هكا كنحسبو. دونك حصلنا على فونكسيون واحده اخرى. لاحظوا ليكسبرسيون ديالها، ليكسبرسيون ديال هاد لا فونكسيون جيرون اف هي هادي. ما درناش شنو هما لي كونديسيون، شنو هما كذا وشنو هما كذا، ولكن المهم شفنا كيفاش كنحسبوا هاد الجيرون اف ديال اكس بالنسبه لليكسبرسيون. مزيان. ثاني حاجه حنا دابا سبقنا من الجيرون اف ديال اكس كيفاش كنحسبوها، ماشي مشكل. نشوفوا اف اون جي عاوتاني ديال اكس ونشوفوا. يعني نوضحوا واحد المساله هنا، تتكون عندنا واحد فونكسيون اف غادا اكس كتعطي ليماج ديالو هي اف دو اكس. عاوتاني فونكسيون جي كتولي العكس، كتعطي اف دو اكس ليماج ديالها هي جي ديال اف دو اكس. الوغ هاد اف هنا درت مره بحال درت المره الاولى اف اكس درت ليماج ديالو اف دو اكس، وجي درت لي جي ديال اف دو اكس. دونك اف دو اكس ليماج ديالها هي جي ديال اف دو اكس. الوغ هاد فونكسيون من هنا حتى لهنا، الوغ اون اسوسي اكس مع ليماج ديالها هي جي ديال اف دو اكس. هاد لا فونكسيون اللي كتربط لي اكس بهادشي هذا تتسمى الكومبوزي، كنرمزو ليها الجيرون اف. بالنسبه لي كونديسيون حنا نرجعو نشوفو بعدا شنو هما لي كونديسيون. الوغ بالنسبه لي كونديسيون اولا نزيدو نشوفو بعدا شنو هي اف غون جي دو اكس. واش بحال اف ديال جي دو اكس هي قلنا اف كنحيدو هاد غون كنديرو جي ديال اكس. دونك هي اف بلاص هاد اف قلنا كنعوضوها، هاد جي دو اكس كنعوضوها شحال جي دو اكس. جي دو اكس هي غاسين ديال اكس بلس 1. الوغ كنمشيو لفونكسيون اف هي هادي فونكسيون اف وبلاص اكس غنعوضو بغاسين ديال اكس بلس 1 او كاري. ها هي بلس 3 بلاص اكس قلنا كنعوضو بغاسين اكس بلس 1 بلس في الاخر شحال بلس 5. هذه هي الفونكسيون اللي حصلت عليها. الوغ هذه هي اف اون جي. الا لاحظتوا هنا دونك جيرون اف دو اكس ici on a calculé f en g de x, donc en général on n'a pas la même expression. Regardez là, on a racine x carré plus 3x plus 6, mais dans l'expression de f rangé de x, on a racine x carré plus 1 au carré plus 3 racine x plus 1 plus 5. Alors, c'est différente de l'ancienne expression. Alors,
قلنا هذا هو ليكسبرسيون هكا كنحسبوا الجيرون اف ديال اكس وهكا كنحسبوا اف اون جي ديال اكس. هادو ديتكم على دو زيكزامبل كيفاش كنحسبوا ليكسبرسيون هادي. دونك الشيء اللي درنا هنا ديال ثاني حاجه دوزيام بارتي. دابا نرجعوا لا بروميير بارتي اللي قلنا ديال دي دو جيرون اف. شنو هي ديال هاد لا كومبوزي؟ دونك قلنا الا تكلمنا بعدا على الجيرون اف ديال اكس، هاد الكتابه هادي هي الجي ديال اف دو اكس. شوفوا دابا هاد الكتابه هادي مزيان، هادي غنخرجوا منها لو دومين ديال لا فونكسيون جي اون اف. باش يمكن لينا استغفر الله باش يمكن لينا نتكلموا على هاد الجيرون اف ديال اكس، خاص اولا اكس باش غنحسب ليه ليماج باف. يعني الشرط الاول اللي خاصو يكون هنا كنشوفوا لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا كاينين. الوغ هاد اكس اول حاجه غنحسب ليه ليماج باغ اف، دونك خاصو يكون اكس ابارتونون لو دومين دو اف. هذا هو المعنى ديال دومين دو ديفينيسيون، هما الاعداد اللي ممكن نحسب ليهم ليماج باغ هاد لا فونكسيون اف. دونك اكس اون كالكولي اكس ليماج ديال اكس باغ اف، هذه اول حاجه اللي كنديرو. دونك هاد اكس خصو يكون كينتمي دي دو اف. اونسويت شنو غنديرو؟ اف دو اكس غنحسبوا ليماج ديالها باغ جي. الوغ دوزيام كونديسيون خصها تكون اف دو اكس ابارتونون دي دو جي. هاد اكس حسبت لها اول حاجه ليماج ديالها باغ اف، دونك خصو يكون اكس ابارتونون دي دو اف. ثاني حاجه هاد اف دو اكس حسبت لها ليماج ديالها باغ جي، دونك هاد اف دو اكس خصو يكون ابارتونون دي دو جي. دونك كاينين دو كونديسيون اللي هما هادو وتنخدموهم كنلقاو لو دومين هاد لا فونكسيون جيرون اف. سافو دير هنا شنو؟ سافو دير جوج الحويجات اللي هما مهمين اللي دابا درتهم، كيفاش تحسب الجيرون اف ديال اكس وكيفاش تحسب اف اون جي دو اكس، وهذا الحاجه الاولى. وثاني حاجه كيفاش تحدد لو دومين دو لا فونكسيون جيرون اف او لا اف اون جي. دونك هادو هما لي كونديسيون وكتكمل عادي. انا نخدم معكم شي اكزومبل بحال هذا ديال دابا نيت. بالنسبه لا مونوتوني غنخليو ليها فيديو بوحديتها، لان هذيك الحاجه اللي شي شويه خاص فيها التركيز مزيان وخاصها الوقت. دونك بالنسبه لهاد نخدموا دابا مثلا لي زيكزامبل. نخدموا مثلا هاد ناخذوا اف دو اكس هي هادي، اولا نزيد نوضحوا هادي. الا خدينا مثلا دي دو اش اون كا نبدلوا هاد لي. اول حاجه اش كدير تبقى ديرها انت دائما بلا ما تبقى تفكر هادو، كدير اكس ابارتونون كتبدا بهادي اللي على اليمين اكس ابارتونون دي ديال كا. من بعد ملي كدير اكس ابارتونون دي ديال كا كدير اي تيل كو شرط ثاني كا ديال اكس ابارتونون كا ديال اكس ابارتونون فونكسيون الثانيه دي ديال اش. نزيدو ندوزو شي مثال اخر، مثلا دي ديال مثلا اف غون اش. اذا قلنا اول حاجه كنبداو بهادي اكس ابارتونون دي ديال اش. من بعد ملي كنديرو هادي كنديرو تيل كو عاوتاني كنديرو الشرط الثاني اش ديال اكس، كنديرو هادي مع هادي اش ديال اكس ابارتونون الدومين ديال الثانيه ديال اف دي دو اف. الوغ هادو هما لي كونديسيون. مثلا هنا اكس ابارتونون دي الاولى اف، من بعد كندير اف ديال اكس ابارتونون دي ديال الثانيه جي. كنبقاو نديرو هادي. الوغ هذا هو لو دومين دو لا فونكسيون كومبوزي. ناخذو دي زيكزامبل. ناخذو اف دو اكس باغ اكزومبل هو هادي راسين ديال اكس بلس 1، وناخذو جي دو اكس هي اكس بلس 2 على اكس موان 1. الوغ بالنسبه لو دومين هاد لا فونكسيون دابا بغينا نعرفو دي مثلا ديتيرميني دي دو اف اون جي اي دي دو جيرون اف. هذا هو السؤال. دونك ديتيرميني دي دو اف اون جي و دي دو جيرون اف. دونك شنو غنديرو؟ اون نبداو ب اون دي دو اف اون جي. شنو هي اف اون جي؟ دونك اكس ابارتونون هاد الدومين ديال الاولى دي دو جي تيل كو كندير جي ديال اكس ابارتونون لو دومين ديال الثانيه دي دو اف. خصني دونك نعرف دي دو اف و دي دو جي وصافي سالي. اون دي دو اف. شنو هو دي دو اف؟ انا غنديرهم ديريكت. هاد لي فونكسيون ايزويال هادو موال فين تنديرهم. دونك موان 1 بلس انفيني هادي فونكسيون ايزويال، حتى الاخرى دي دو جي تساوي انا نديرها ار بريفي ديال ان اللي ما يمكنش يكون هنا في المقام. نتوما ديروا الخدمه هادو بطبيعه الحال تحددوهم بديتاي، حيت انا دابا كندير هادشي هذا باش كنركز على الهدف اللي خصني اللي خاصني. دونك شنو غيكون؟ انت ممكن ديرها ديريكت في الامتحان، حيت هادو دي فونكسيون ايزويال. ملي يعطيكم فونكسيون ايزويال ممكن دير ديريكت هاد دي دو اف و دي دو جي. الوغ شنو غيكون هذا؟ هو اكس ابارتونون دي دو جي. شحال دي دو جي؟ هي ار بريفي ديال 1 tel que donc x appartenant à d de g là il y a r prévu ديال 1 tel que j de x appartenant d domaine ديال الثانيه d de f اللي هو moins 1 plus infini. بحال رجعت لهادي الكتابه هادي وعوضت d de g عوضتها ب r prévu de 1 هنا، وعوضت هاد d de f هادي باش عوضتها ب moins 1 plus infini. donc j de x appartient
moins 1 plus infini. نكملوا. هذه دائما كنخليو هادشي كيف ما هو، هذا ما كنخدموش عليه لان صافي لقينا كونديسيون على اكس. وهذه خصنا نخرجوا منها كونديسيون على اكس، خاصها تكون عارف هنا غير شنو كتعني ابارتي لواحد لانترفال. دونك جي دو اكس ابارتي موان 1 بلس انفيني كيعني جي دو اكس من موان 1 لفوق، دونك موان 1 بلس انفيني كيعني جي دو اكس كبر من موان 1. هذا هو المعنى ديال جي دو اكس ابارتي موان 1 بلس انفيني. وكنكملوا هاد لينيكواسيون هادي، دونك هادي كنخليوها بحال هكا وكنكملوا الخدمه ديال لينيكواسيون ايكال اكس ابارتونون الاخ. هذه دائما قلنا ما كنبدلوش فيها شي حاجه حتى الاخر. دونك دائما ملي كيكون عندكم هنا في داخل الدومين اكس شي كونديسيون على اكس كنخليوها. هاد اللي كاينه جي دو اكس كنعوضوها بالاكسبرسيون ونخدموا. الوغ اكس بلس 2 الى اكس موان 1 خصها تكون كبر من موان 1. وباش نديرو انيكواسيون، دونك هذه انيكواسيون باش نخدموا هذه انيكواسيون خصنا نوحدوا المقامات المهم ونديرو طابلو دو سين. الوغ هذه الا وحدنا المقامات x plus 2 على x moins 1 نرجعو بعد 1 جي اخرى plus 1 supérieur à 0 ونوحدو المقامات x appartenant à prévu ديال a tel que x plus 2 نوحدو المقامات هنا plus 1 غنضرب في هادشي هذا x moins 1 عاوتاني المقام في المقام x moins 1 في 1 دونك هي x moins 1 supérieur à 0. شنو غتعطيني دابا؟ غتعطيني x appartenant à r tel que moins a tel que tel que x plus x هي 2x plus 2 moins 1 هي plus 1 على x moins 1 supérieur à 0. ملي كنلقاو شي حاجه بحال هكا كنديرو الطابلو دو سين ديال هذا الكسر هذا. وكيفاش ندير الطابلو دو سين ديال هذا الكسر خصنا نكونوا عارفين. الوغ كندير البسط بوحدو والمقام بوحدو كنحل ليكواسيون هذه تساوي 0 كنحل ليكواسيون ديما كندير هذه تساوي 0 شنو كتعطيني équivalente 2x égale moins 1 équivalente x égale moins 1 sur 2. أنا لقيت لا سوليسيون ديال الثانية et عاوتاني x moins 1 égale 0 équivalente x égale 1. وكندير واحد طابلو دو سين بحال هكا x وهنا x 2x plus 1 وهنا x moins 1 وهنا شنو كندير كنشركهم بجوج 2x plus 1 fois x moins 1. الوغ كندير الباس وندير هنا فين كيتانولا كاين لي سوليسيون شنو هما كاين موان 1 دومي كاين 1 كندير الصغير هو موان 1 دومي وعاد من بعد ندير 1 وهنا بلس انفيني وهنا موان انفيني. الوغ هادي كتانولا هنا هادي كتانولا هنا. بالنسبه هنا كنزيد كندير سين دو ا بوزيتيف هنا الكونترير هنا لو سين دو ا بوزيتيف هنا الكونترير. هنا كاين واحد ملي كيكون عندك الزيرو هنا كتكمل هذا الخط وكدير هنا بلس وهنا بلس كتفرق هذا الخط زعما ملي كتكمل راه غير فرقتي به. حتى هنا راه كاينه موان يعني حتى هنا ندير موان هنا نكمل على واحد الخط بحال غير فرقت به. دابا هنا موان مع موان كتعطيني بلس والزيرو على عدد هو زيرو ولكن عدد على زيرو امبوسيبل كنديرو دو بار حيت ميمكنش يكون زيرو في المقام. بلس مع الموان كتعطيك موان بلس مع بلس كتعطيك بلس. احنا درنا الطابلو دو سين. كيفاش بغينا هادشي يكون؟ بغينا يكون سوبيريور ايكال زيرو. دونك شنو غيكون دي دو اف رونج جي؟ غيكون هو اكس ابارتونون ار بريفي ديال 1 حيت منها 1 تيل كو عاوتاني اكس ابارتونون فين هاد الكسر هذا غيعطيني اكس فين كينتمي. باش يكون عندي هادشي بوزيتيف فين خصو يكون اكس خصو يكون من موان لانفيني حتى موان 1 دومي. ها هي من موان لانفيني حتى موان 1 دومي. هنا او ايكال عندي الحق ندخل هنا عندي او ايكال عندي الحق ندخل هاد الصفر هذا كندخل عليه الصفر اما دو باغ ما يمكن ندخل يعني كندير من موان لانفيني حتى موان 1 دومي. ندير انكلو هذا ندير الانترفال نديرو فيرمي اونيون نضيف عليه عاوتاني هاد الانترفال من هنا حتى بلس انفيني يعني من 1 حتى بلس انفيني. وكندير الانترسيكسيون ديال هادو بجوج هاد لي زانترفال هادو بجوج. الانترسيكسيون اللي ما عرفتش كيفاش ندير دابا هنا راه خلاص عندنا حيدنا غير 1 دونك انا ديجا فتحنا عليه هذا دونك غندير هو موان لانفيني حتى موان 1 دومي اونيون 1 بلس انفيني. ولكن بعض المرات الا ما عرفناش نرسمو ديك لا طغوات غادويي ونشوفوا الانترسيكسيون ديال لي كولور بجوج. نديرو هذا بلون وهذا بلون مغاير ونشوفوا فين كاين لي كولور بجوج. ملي كتكون اونيون هذا وهذا نديرهم بنفس اللون نمثلوهم على الطغوات غادوية وهذه راه مهم تكونوا عارفينها. الوغ لو دومين ديال هاد لا كومبوزي هو هذا. ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو ان شاء الله فيديو الجاي وهذا الشيء هذا ضروري تعود لان شي حاجه مهمه هاد الكومبوزي.